السلام عليكم. غادي نبداو التصحيح ديال بروجي 3 موس وورد 2006. كيف ما العاده اول حاجه كندير هي اننا كنفرقوا المشروع على الاسئله. هنا كنجي للبوطون افيشاج افراكسيون نديسي هنايا الاسئله باش تبقى عندي بسط اسئله صغيره مقارنه مع البلاصه اللي عندي فيها المشروع. La tâche 1, régler l'interligne de sorte que la totalité des documents soit à double interligne. Régler l'interligne de sorte que la totalité du document soit à double interligne. L'interligne هو الفراغ ما بين الأسطر. هنا في السؤال اللي مطلوب مني هو أن la totalité du document يعني الملف كامل يولي à double interligne، يعني يولي فيه interligne double. باش نسيليكسيوني الملف كامل ممكن انني نكليكي بليسي بحال هكا حتى نسالي الملف، ولكن الا كانوا عندي فيه بزاف ديال الصفحات غادي ناخد وقت طويل باش نسيليكسيوني. داكشي علاش كنجي للكلافي كنستعمل بوطون كونترول بوطون ا كونترول ا يعني راكوبسي كلافي كونترول ا. هنا كونترول ا كتعني سيليكسيوني يعني الملف كامل يتسيليكسيونا. من بعد باش نقاد لانترلين كنمشي لاكاي في لو جروب باراغراف البوطون ديال لانترلين كنكليكي في لانترلين وهنا ما نختارش في الارقام كنمشي اوبسيون دانترلين اوبسيون دانترلين كليكي عليها في ليسباسمون كنجي هنا لانترلين كليكي في هاد الفلاش ونختار دوبل تما في السؤال مطلوب مني سوا ا دوبل انترلين يولي انترلين دوبل كليكي على دوبل ندير اوك. هنا كنلاحظ انه ولا لانترلين دوبل. La tâche 2, couper le deuxième paragraphe sous le sous-titre les compétences et coller-le entre les deux paragraphes situés sous le sous-titre capital des compétences internes. السؤال مطلوب مني أنني ندير couper le deuxième paragraphe الفقرة الثانية اللي كاينة في le sous-titre les compétences et coller-le يعني نبدلها المكان ديالها ديبلاسيها من هاد لي كومبيتونس اونتر لي دو باراغراف ما بين الفقرات بجوج اللي كاينين في كابيتال دي كومبيتونس انترن. نمشي لي كومبيتونس نمشي لو سو تيتر لي كومبيتونس ها هو لي كومبيتونس. السؤال مطلوب مني انني نكوبي لو دوزيام باراغراف يعني الفقرة الثانية. الا ما عرفتش الفقرة الثانية فين كاينة كنجي لهاد لو جروب باراغراف نجي لو مارك دو باراغراف كليكي على مارك دو باراغراف. هذا كيعطيني واحد الرموز هنايا. هاد الرموز كيعنيو النهاية ديال الباراغراف يعني الفقرة الأولى الباراغراف الأولى بدات من هنا حتى لهنا الباراغراف الثاني بدات من هنا حتى لهنا يعني هما قالولي كوبي لو دوزيام باراغراف يعني سيليكسيوني لو دوزيام باراغراف كليكي غليسي ونسيليكسيوني معايا حتى الرمز باش نكون انني غادي ندير كوبي لو باراغراف ماشي غير لو تكست يعني الفقرة كاملة. هنا نقدر ندير هاد العملية ديال كوبي بلا سوغي ونقدر نديرها بالكلافيي. إلا بغيت نديرها بلا سوغي كنكليكي على بوطون دوات وندير كوبي. بغيت نديرها بالكلافيي كنكليكي على الراكوبسي كونترول إكس كونترول إكس يعني كليكي على بوطون دوات وندير كوبي. نرجعو للسؤال. هنا couper, le couper et coller-le entre les deux paragraphes situés sous le sous-titre capital des compétences internes. Capital des compétences internes, coller-le entre les deux paragraphes. يعني ما بين الفقرة الأولى والفقرة الثانية. الفقرة الأولى بدات من هنا وسالت هنا، الفقرة الثانية بدات من هنا وسالت هنا، يعني بيناتهم يعني غادي نجي لهنا. هنا نكليكي بلا سوغي ونكليكي على بوطون دوات وندير coller uniquement le texte. ندير كولي اونيكمون لو تكست. هنا في هاد الحالة إلا ما رجعتش للباراغراف نقدر ندير كونطخي باش يوليو عندي هنا 3 باراغراف. La tâche 3, modifier la mise en forme du texte commençant par une question inévitable et se terminant par la fonction de l'entreprise avec l'attribut en phase intense.
modifier la mise en forme du texte, commençant par une question inévitable et se terminant par la fonction de l'entreprise avec l'attribut en phase intense. Le texte qui donne une question inévitable ou qui s'élève la fonction de l'entreprise. La mise en forme, الشكل ديال الكتاب. نقلبوا على هذا التكست نقدر نستعمل l'outil de recherche ندير هنا copier وفي accueil نقدر نكليكي على rechercher ونقولي هذه ندير entrer ها هي يعني كتبدا une question inévitable et se terminant par la fonction de l'entreprise. سالي عندنا نخرج من هذا l'outil ديال recherche قال لك هنا كتبدا une question inévitable كتسالي في l'entreprise. هنا خصني نركز مزيان انني منين نسيليكسيوني ما نزيدش ليسباس سيليكسيوني غير حد لونتربريز ومعها بوين. علاش معها بوين؟ حيت هنا في السؤال مطلوب مني لا فونكسيون دو لونتربريز ومعها بوين يعني من هنا حتى لهنا. دابا السؤال قال لك موديفيي لا ميزون فورم افيك l'attribut en phase intense. Les attributs de la mise en forme du texte كاينين هنا في هذا الجروب ستيل اللي كاين في هذا الفلاش وكل ستيل عنده السميه ديالو اللي يكفي انني نحط عليه لا سوري كيعطيني السميه ديالو. مثلا هذا سميتو اون فاز بال، هذا اكسنتياسيون، هذا اون باز انتوس. هذا هو اللي مطلوب مني كنكليكي عليه. La tâche 4, insérer un en-tête à bande qui ne sera pas affiché sur la première page. Insérer un en-tête à bande qui ne sera pas affiché sur la première page. غادي نزيدو واحد لونتيت اللي سميتو ابون ولكن خصو ميكونش في الصفحة الأولى. الصفحة الأولى ميبانش فيها. غادي نمشيو للانسيرسيون هنا في لونتيت كليكي على اونتيت. هنا كيعطيني لي زونتيت كل اونتيت عنده السمية ديالو اللي مطلوب مني سميتو ابون هو هذا ابون كنكليكي عليه كيبان في الصفحات كاملين. الا بغيت الصفحة الأولى ميبانش فيها كنجي بروميير باج ديفيرونت كنكونشيها دونك كنلاحظ انه مبقاش في الصفحة الأولى كندير فيرمي لونتيت يعني باش نتأكدو انه الصفحة الأولى مفيهاش وابتداء من الصفحة الثانية خصني نلقى فيها لونتيت. يعني في الصفحات كاملين ديال الملف يكون فيهم لونتيت غير الصفحة الأولى ميكونش فيها. La tâche 5, créer un signet nommé budget formation pour le sous-titre budget formation. Créer un signet nommé budget formation pour le sous-titre budget formation. Copier budget formation ونمشي نقلب على هذا لو سي-تيتر budget formation هو هذا. نسيليكسيوني budget formation باش نزيد لو سينيي. باش نزيد لو سينيي كنمشي لانسيرسيون في لو جروب ليان كنلقى سينيي كليكي على سينيي. لو نون دو سينيي السميه ديالو هما قالوا نومي بيجي فورماسيون هي هاد الكلمه اللي درت لها كوبيي يعني يكفي انني نكليكي هنا بوطون دروات وندير كولي ندير اجوتي باش يتزاد هنا هاد السينيي تزاد. باش نتاكد نكليكي على سينيي كنلقى هنايا عندي بيجي فورماسيون. هذا كنكون سالينا البروجي 3 ديال مونس وورد 2016.